بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بكم متابعينا مشتركين على قناة كاشف الاحتيال، حيث الليلة سأقدم لكم شرح جميل جدا ورائع سينال إعجابكم بإذن الله تعالى. إن شاء الله تعالى هذا التطبيق هو فقط تحذيري عن هذا التطبيق، لكن أنت تابع الفيديو للنهاية، فلا تسمع فقط أنه إذا كان هذا التطبيق احتيالي أو كذا وهاي تدخل على التطبيق فتجده احتيال تقف في أول فيديو ثم تخرج من الفيديو. صديقي تابع الفيديو للنهاية، وإذا أردت تتابع ولو دقيقتان يعني من الفيديو، فيعني لا أعتقد أنه هذا الشيء. حسبي الله ونعم الوكيل. كما تشاهدون هذا أرباح موقع إدلي إمبرس، أرسل لي جميع البيتكوين على الحساب الكوين بس، فأعتذر منكم من هذا الشيء. خلونا ندخل في الشرح ونتجه إلى التطبيق. طبعا اشتراكاتكم اخواني الكرام والله يسعدني اذا اشتركت في قناتي، يعني انا حتى لو اشتركت يعني وما يعني دعمت قناتي، يا اخي انا اقول لك جزاك الله خير على هذا الاشتراك، هذا يسعدني جدا ونتمنى ان شاء الله لك التوفيق. لذلك خلونا ندخل في الشرح. وين اول جيفتس هذا التطبيق اللي انتشر في الاوان الاخيره، تمام؟ هذا التطبيق يقول لك انك ستكسب الاموال عن طريق الربح من التطبيقات. اكثر الناس الذي تعمل هذه التطبيقات ليست شركات، هم أشخاص يعملونها، يعني فقط أنهم يدفعون لمدة معينة، تمام، وبعدها يتوقفون عن الدفع، تمام. أما هذا التطبيق لم أرى منه أي دفعات أبدا، فهناك شكايات كثيرة وسلبيات عن هذا التطبيق جدا جدا يعني عالية. فأنا كنصيحة منكم كأخواني لكم، أنا أقدم لكم هذا التطبيق، أنك تتابع الفيديو الأخير عشان تعرف كل شيء. يمكنكم العمل على التطبيق بأشياء كثيرة، منها الربح من شركة آدجام، لديكم الأوفرستورو، لديكم الويندوز، لديكم آيت، أتوقع هذه الشركة، لديكم هذه الشركات، مشاهدة الفيديوهات، توب فيديو يمكنك مشاهدة، كيوي وول أيضا، لديكم السي بي اي ليد يمكنك عن طريق الكسب، وهنا كل يوم تكسب 25 نقطة. أيضا لديكم السبين وين، وهنا اللايف شات، هنا كل مدة يعطيك أتوقع كود يمكنك الكسب منها. مشاركة التطبيق يمكنك أيضا كسب منها النقاط. في هذا التطبيق يعني يقول لك أنك ستكسب الأموال، أنك يعني تربح بطاقات جوجل بلاي وتربح هذه الأشياء، ولكن من هذا الشيء لا يوجد أبدا، تمام. لو اتجهنا إلى هنا كود الدعوة، أنك تضع كود الدعوة تحصل على أتوقع 100 نقطة، تمام، بهذا الشكل. ويمكنك مشاركة الكود أو أي شيء، لكن أنا فقط أشرح لكم، لا تضعون أي شيء يعني حتى أوضح لكم. التطبيق الجهة الثانية وهي الجيفت كارد، هو ضايف لك نتفليكس، بايبل، جوجل بلاي، والمشكلة أنها كلها $10، 10 $10. يعني لو أنه وضع $1 كان الواحد تصدق، تمام، ولكن التطبيق كله $10، هذه المشكلة، تمام. فلهذا السبب لديك الكثير من البطاقات مثل النتلر، لديكم الوالمارت، لديكم الافليكس، لديكم الانفو، لديكم السيمز فور جيفت كارد، لعبة السيمز. لديكم أشياء كثيرة فيك أنك تستخدمها، حتى ببجي كارد جيفت كارد كود $10 يعني 660 شدة يمكنك السحب منها. ولكن يا أخواني الكرام التطبيق أنا ما أنصح فيه، حتى في بطاقات خاصة في ألعاب فيسبوك يمكنك وستيم. لهذا السبب أنا كنصيحة أنك ما تتعامل بهذا التطبيق ولا تتعب نفسك أبدا أبدا، لأن التطبيق ليس هناك منه ربح أبدا. لو ضغطت على كلمة موري هنا فقط الاستبيانات وهذه الأشياء، فأنا كنصيحة مني لك يا صديقي لا تعمل على التطبيق وتتعب نفسك في العمل عليه. فأنا كحببت أن أشرح لكم، أحب أن أوضح للجميع عشان هذه الأفكار، عشان هذه التطبيقات، أنه ليس كل تطبيق يدفع المال يا أخوان، ليس كل تطبيق يدفع المال. وإذا كان التطبيق كان بالبداية يدفع بكثرة، تمام، وبدأ يقل النقاط، يكثر النقاط ويقل في الدفع، فاعلم يا صديقي أنه التطبيق وصل للحد أنه ما عاد يستطيع يدفع للعدد الكبير اللي عنده، تمام. فأكون إلى هنا أخواني الكرام، وصلت لكم بالشرح بالكامل، وأتمنى يكون شرحنا على إعجابكم، وأتمنى يكون أيضا حديثنا على إعجابكم. ما تنسوني بدعمكم بالاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.